انت بتحب رانيا يوسف صح؟ اه بحبها صراحه. ولكن خف الميك اب شويه قبله كده، مش تحبكها للناس وكده كده يعني. وعاجبه لبسك، خليكي لابسه زي ما انت، بس خف الميك اب. خف الميك اب، ايوه خف الميك اب ارتست، مش لازم تحط التدار مش كده 4 سم قدام. اه والله اصل ده شغل بقى الحريم وكده، فاهم انت؟ شغل الحريم مضايقك ليه؟ ايه؟ الحريم ده مضايقك هي فاضيه الوقت عاوز حريم؟ مش عارف والله، عادي ممكن نتجوز عادي يعني. عندك كام سنه انت؟ انا عندي 16. عندك كام سنه؟ مين؟ رانيا يوسف. عارف يمكن عندها 33 حاجه؟ لا حدا 33 من طراخه. انا بنت كبيره تقريبا. هي ممكن يكون لبسها زي القبله اللي جايه هناك دي، فاهمه انت؟ صباحها اسود اللي لابسه زي رانيا يوسف كده، اللي هناك دي لابسه البالطو بتاع المحاميين دول. دي محتشمه دي. مين؟ محتشمه دي. ايه محتشمه دي؟ محتشمه. ايه محتشمه دي؟ انا محترمه. والله؟ والله دي محترمه. مش تحكم على اللبس يا سيدي. ما قلناش ان هي مش محترمه، يخرب بيتك هتودينا في ده. مش محترمه.